बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मानिए व रसूल बरकत के लिए दुरूद पाक कोई ज़बान खामोश न रहे, इस यकीन से पढ़े कि हम यहाँ बैठ के पढ़ते हैं, सरकार को बरकत में समात फरमाते हैं। तो मानिए व बुलंद आवाज़ से पढ़िए सलातो वस्सलामु أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبحان الله سبحان الله قبلة کا حصہ ہے. بسم الله الرحمن الرحيم في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم سبحان اللہ مرحبا. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان في مقعد صدق عند مليك مقتدر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن
مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر سبحان الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر سبحان الله. आवाज रहे कारी साहेब मरहबा. بسم الله الرحمن الرحيم في مقعد صدق عند مليك مقتدر. الله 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 الله. بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر سبحان الله قربان کا رشاد. سبحان الله. سبحان الله. والنجم والشجر يسجدان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة
والحب ذو العصف والريحان والحب ذو العصف والريحان والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء
يخرج منهما اللؤلؤ فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك ألم نشرح لك صدرك ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك ما شاء الله قد سبحان الله आवाज रहे فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح
شاء الله. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العلي العظيم. سبحان